دائما أترك أذني مع العابرين، هؤلاء الذين يعيشون على كتف الرحيل لصوص رائحته، الذين يتركون عيونهم في جيبي تنام بين قطع النقود والمفاتيح وصورتك، صورتك التي في المحفظة. للهاربين من البرد، الحطابون المارقون على ذاكرة الشجر، الذين لا يستلذون بالموسيقى مثلي ولا يعنيهم قلق العصفور قبل ساعة الفجر. هؤلاء الوحيدون. لكاسات القهوة الكرتون في الحديقة الوحيدة في مدينتي التي شربتها الحكاية، والعيون الفارغة كعيون الأموات الذين لم يلاحظوا وحدتهم بعد. للحاملين حقائبهم، قلوبهم الذين لا تعنيهم وجهتي ولم يلتقوا بعد بجهاتهم، الذين يغرقون أنفسهم بالديون الصغيرة وحجج الغياب. لكل الذين كتبت لهم قصيدتي ولم يقرؤوها، مروا عليها، تفقدوا جثتكم هناك، وإن كنتم تحبون الأسرار أطفئوا نوافذكم، فالنوافذ تحب النميمة، ولا ترموا علي الحصى واكتفوا بالبكاء.